خير عليكم الشيرات، كي راكم بخير غاية لاباس، راكم ملاح الحمد لله يا ربي. كي راكم نتوما وليداتكم العائلة كاع ان شاء الله كاع تكونوا غاية وتكونوا لاباس. شيرات خواتاتي، جبت لكم اليوم بريوش تاع السنيوه. شوفوا يجي بزاف شباب ويجي محشو بواحد الكريمة ما تامنوش لسانكم يا بنيتي، البنه والبنون. شوفي حبيبتي، ديري لي j'aime لا ماكيش دايرة j'aime، وديري لي commentaire شباب ها بنيه، واشتركي لا ماكيش مشتركة، وارواحي هنايا. هيا حبيبتي، قبل ما نبداو صلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، وتبعيني خيتي للكوزينه وتشوفي اش غادي نديرو. هاد البريوش شوفي يجي شباب بواحد العجينة، تقولي بريوش تاع برا، ما جاية عجينه لامونه، ما جاية عجينه تاع بريوش. كيما يقول لك بنه وصاي، بنه وصاي مع قهوة هكا بالحليب وكاع، هيا الدنيا وما فيها. هيا حبيبتي، هنايا نبداو على بركة الله. جيبي ديك الباسينه ولا الزلافه ولا الفايدة والحاصل الحياة اللي تخدمي فيها وتكون شوية متوسعه. هنا جيبي لي كاس ونص تاع حليب، كاس ونص تاع حليب. الا ما عندكش الحليب ديري كاس ونص تاع ماء يكون دافي، وزيدي له زوج معارف تاع ولا ثلاثة تاع المايزين تاع اللحظة. ها بنيه ثلاثة ولا نقولوا حنايا زوج تاع لحظة. هنا شتي درت كاس ونص تاع الحليب يكون دافي، مشي بارد ومشي حامي يغلي، يكون دافي هكا باش كما نقول لك الخميره تاعنا تخمر غاية. هنا ندير مغرف خميره تاع العجين، مغرف خميره تاع العجين. انا ديك فتتها غير زدتها هكا زيادة وصاي، مغرف خميره تاع العجين. هنا شا غادي نديرو؟ نخلطوهم الخميره وهذاك الحليب، نخلطوهم بال fouet، كضربيهم خلطيهم كيما هكا. قلت لكم هنا الخميره ما خلوها لا تفاعل لا والو، نديرو المكونات على ضربه. ها بنيه، خلطي لي هذيك الحليب مع هذيك المغرف تاع الخميره. وش غادي نزيدو؟ دوك نقول لك هنا نزيدو بياض تاع حبه تاع البيض. هنا قلعي لي الصفار على جهة ونسحقوا داك البياض، هذاك الصفار روحي خليه على جهة، هذاك من بعد نسحقوه باه ندهنو البريوش تاعنا من الفوق. خلطي هذاك البياض كيما هكا مع هذاك الحليب والخماره، خلطيهم غاية الغاية كيما هكا، وخفي يدك مليح، خفي يدك في الخبيط مليح. ها بنيه، هنا من بعد شا غادي نزيدو شوية تاع la vanille. la vanille هنايا اللي قد تزيديها، نديرو مغرف شوية ماشي معمره، نقولو حنايا على راس المغرف هكا، بصح شوية نقولو حيه مليحة كيما هكا باه la vanille. هيا ونزيدو هذاك القوطي تاع الياغورت. انتي القوطي تاع الياغورت اللي بغيتي ديريه ديريه، كاين تاع المشماش، كاين تاع ال vanille، كاين، المهم ما يكونش فيه les fruits، يكون قوطي ياغورت كيما هكا ابيض عادي، ولا le goût تاع المشماش ولا تاع ال fraise، ولا هي من الاحسن ديري تاع المشماش هكا ولا تاع ال vanille، هو اللي يجي ال goût تاعو شباب. خواتاتي، خلطيهم غاية الغاية هنايا كيما هكا كيما راكي تشوفي. هيا وخفي يدك في الخبيط شغل كي ال batteur هكا، خفي يدك في الخبيط. من بعد غادي نديرو هنايا؟ نديرو السكر glace، سكر glacé. ديري 3 حتى 4، انا كانوا باقي لي 4 مغارف التواله درتهم صافي، 4 مغارف التواله تاع سكر glacé كانوا باقيين لي درتهم خواتاتي. هذه هي. وإلا ما عندكش سكر glace ديري سكر cristallisé عادي نسكروا به القهوة، هذاك ديري منه 4 مغارف. ها بنيه، هو السكر glacé هذا يجي شوية حلو على هذاك السكر cristallisé اللي نديروه. ها بنيه، هنايا شا غادي ديري؟ خلطي غاية كيما هكا. ايا ومن بعد شا غادي نديرو دروك؟ هنايا شا نزيدو؟ هنايا الزيت، نديرو 3 مغارف تاع الزيت، 3 مغارف تاع الزيت هادو مغرف كبيرة تاع الماكلة. هايوا ديريها كيما هكا وخلطيها، خلطيها غاية الغاية حتى تدخل. ومن بعد شا نبداو نكيلو في الفرينة تاعنا. انا كيلت الكيله الاولى، نزيد معاها خميره تاع العجين. ايوا ومن بعد ندير لها شوية تاع الملح، نديروه على جهة بالعجينه تاعنا ما تجيناش صامته، ونخلطو غاية الغاية. ونخلطي الاولى بال fouet ومن بعد بداي بيدك، c'est normal اللي قلنا نبداو بيدينا، يد هي اللي تعجن مليح. تعيي بال fouet ولا بصح كي تقلبي هكا العجينة بيدك تعرفيها est-ce que راهي طرية est-ce que راهي قاصحة، بيدك يعني تعرفي العجينة تاعك. انا خواتاتي نقول لكم باللي هاد الصوالح c'est vrai راهم يتباعوا، لامونه تتباع، وكاين بزاف اللي يبغوا لامونه، وكاين اللي يديروا لامونه في العيد الكبير بالكريمه كيما هكا، تنتكل خير من الكاطو. صافي دير لك سني يقطع لك هكا شعل من طرف، والله العظيم لا علامة خير من دوك الجغاجق وخير من دوك هذاك الكاطوات. تبدا كيما قالك حطي ولا بزي وديري، ما كاش كيما الحاجة simple والحاجة sec. والله العظيم يا خواتاتي، surtout هذا البريوش هذا يجي بزاف شباب وينتكل، هذاك السني يقطع لك شعال من حبه، والله لا شعال من morceau. يقطعه لك. نقولوا حنايا تاكلي فيهم واحد اليومين ولا 3 ايام كيما هكا، surtout كيما يقول لك لا كانوا عندك الدراري وعندك الضياف وعندك الزايد وكاع، وراهي جاية العطلة وجايين الضياف وجايين، surtout اللي تسكن مع الحوانه، مع العجوزة ومع الحوانه وكاع، وكاين غير وحدها، ويجوها الضياف، يجوها حماتاتها، يجوها خواتاتها، يجوها، تصيب هذه كما قال لك هكا كالحسنه، والله لا تصيبيها كالحسنه. قطبيها كيما هكا سني، ديري لهم هكا تاع لامونه، عمريها بالكريمه، دفعيها للكوشه ضربه وحده طيب، وحطي لهم ياكلوا فيها يومين 3 ايام وتتهني منهم. انايا كي عجنت العجينة تاعي ولميتها، قضبت شوية تاع دهان، واحد المغرف هكا تاع دهان، ودرتها في وسط العجينة وبديت نلم فيها كيما هكا. انتيا تعرفي روحك نقولوا خفيفة في العجين، غير في ديك الباسينه هكا ولا ديك الزلافه ولميها. عرفتي روحك باللي تغبنك حطيها فوق ال potager. هنا راني نوري لكم الشيرات. شوفي كي تبداي تلمي فيها ما تخافيش منها، ما تقوليش انطلقت لي نزيد لها الفرينة ولا ما تزيدي لا فرينه لا والو، ما تخلعك ما تخافي منها، اقعدي تلمي فيها كيما هاك. شوفي قطعي ولمي، قطعي ولمي كيما هكا. شوفي مانيش نعجن بالكف تاع يدي، راكي تشوفي راني غير بصبعيه ندخل فيها داك الدهان كيما هكا ونعاود نلم هكا. شوفي غير بصبع يديا هي نلمها كيما هكا ونتحصل على واحد العجينة طرية. شوفي ما تخافيش تقولي الدهان خرج لي والعجينه خسرت لي ولا لا، كاع ما تدهشيش، غير هكا بصبع يديك ولميها حتى ديك العجينة داك الدهان كاع يدخل فيها كيما هكا. كوريها كيما هكا، عاودي غير بصبع يديك حليها وعاودي لمي، حلي وعاودي لمي غير بصبع يديك كيما هكا. من بعد كي تلمي كاع داك الدهان ويدخل فيها، عاد ديري الكف تاع يدك، ماشي ديري الكف تاع يدك نقولوا تبزيتها للداخل، لا غير من الفوق. ومن بعد رجعي بصبع يديك كيما هكا. شوفي راك تشوفي فيا كي راني ندير، هيا ولميها كيما هاك وعاودي لها خطره ولا زوج وخليها تريح. هذه هي، ما تدلكيهاش كيما الكسرة تطلق العلك، لا يليق لها غير كيما هكا. شوفي وتجي مشقة من الفوق، كي تشوفيها تشقت من الفوق عرفيها العجينة تاعك تاع البريوش ولا تاع لامونه ولا راهي ناجحة خواتاتي. هنا خليها يا ربي واحد الساعة ولا ربع ساعة ولا مع اللي راه الحمان وكاع بالخف تخمر لك. هنايا خليتها يا ربي نقول لكم ربع ساعة خواتاتي. هنايا جيتها كيما هكا باش نوريكم هنا العجينة كي راهي دايرة. العجينة هنا شوفوا راهي علامة الشيرات، راهي طرية كشغل عجنه روحها بروحها. هنا غادي نبيزها على 3، العجينة الاولى اللي غادي نديرها من تحت، العجينة الزوجة اللي غادي نديرها من الفوق، وهذيك غادي نخبزها خبيزات صغار. هاي نديرها خبيزات صغار علامة. شوفوا قلت لكم جات علامة، جات روعه روعه الشيرات، والله ما تامنوا كي جات. هنا العجينة الاولى، العجينة الزوجة، هذه الاولى دروك نحلها قدامكم باش نديرها في الصني. راكم تشوفوا كي حليتها هكا باش نديرها في الصني اخواتاتي. هيا ونزيد الزوجة تاني نحلها باش نديرها في الصني. نقلبوا بهذه الطريقة هكا، حلوها هكا. روحوا دائما كي تبغي العجينة تاعك تجي طويلة، شوفي روحي حلي للطول ومن بعد زيدي للعرض وعاودي قلبيها، قلبي العجينة تاعك، روحي للطول ومن بعد روحي للعرض. حنا نسحقوا هذا السمك تاعها، نسحقوه كيما هاك، ما يكونش طويل وما يكونش كيما نقولوا حنايا ما يكونش خشين، عفوا السمك تاعها نسحقوه ما يكونش خشين خواتاتي، نسحقوه غير يكون غير تما، خاطش في الكوشة غادي تزيد تنحل. هيا هنايا سقميها بيدك، ما تخافيش منها خاطش غادي تساعفك، ما غاديش نقولوا حنايا تتقطع لك ولا غادي تساعفك، راهي شغل تشبه la pâte feuilletée، تجي شابه شابه خواتاتي. هنا طلعي شوية دوك الحواشي، طلعيهم خاطر غادي نعمروها كيما قلت لكم. هنا دوك الحواشي طلعيهم هكا كاع على les bords شوية، ماشي طلعيهم حتى للفوق، لا غير تما في النص، وخريها على جهة. وهنا la crème pâtissière اللي خدمتها معاكم داك النهار، دوك نحط لكم الفيديو تصيبوه في صندوق الوصف خواتاتي. هذه la crème pâtissière، بزاف خواتاتنا اللي ما يعرفوش la crème pâtissière. هنا العجينة راهي خضرة ما طيبتها ما والو الشيرات، ندير فوقها هذيك الكريمة كيما راهي خضرة هكا، ديري فوقها هذيك الكريمة هاي بنيه، وعاودي حلي العجينة الزوجة وديريها من الفوق، ومن بعد ادهنيها ودخليها طيب. نقول لكم واحد لامونه واحد البريوشه بنيتي والله العظيم غير تاكلي وترحمي على رقبتي. راني نقول لكم ديروا هذا البريوش والله اللي يجيكم شباب ودفعه واحدة، خير ما تبقاي تكوري وتعمري وتحلي وتعمري، غير كيما هكا ضربه واحدة ويطيب يطيب. شوفي يدي لكم 20 دقيقة لتحت والفوق يدير لكم واحد ربع ساعة هكا، ربع ساعة خاطر قد لي تتحمر لك العجينة من الفوق والطيب. ها بنيه هنا كان عندي شوية تاع كاوكاو دريتو هكا من الفوق. انتيا بغيتي ديري les amandes effilées، بغيتي ديري كاوكاو، بغيتي ما ديريش كاع ديري غير كيما هكا، تخلي غير هذيك la crème وحدها تاني تجي شابه خواتاتي. دوك نوخر ديك العجينة غادي على جهة. ونجي نحل الزوجة. حلي الزوجة كيما هكا، كيما راني نحل فيها، روحي للطول هكا، روحي بالطول بالطول، ومن بعد عاودي ارجعي قلبي العجينة تاعك وعاودي حلي على زوج جوايه من ومن اخواتاتي، باه العجينة تاعكم تساعفكم وتجيكم هذيك هي. والعجينه ما ترشي لا فرينه لا مايزينا، راني نقول لك خاطرش ما غاديش تلصق لك، ما تخافيش منها، راه فيها الدهان وراهي مشربه غاية. هاي وحليها كيما هكا، رجعي للفوق هيا وعاودي حلي تاني للعرض. وهذه هي خواتاتي العجينة تاعنا تاع البريوش وتاع لامونه. هنايا الشيرات باش نغطي العجينة تاعي هكا من الفوق، راكم تشوفوا كي حليتها هكا بالطول. دروك نغطي العجينة تاعي من الفوق. شوفوا ما تخافوش منها، كاع ولا جاتك قصيرة انشريها عادي، ما غاديش تتقطع لك، ما تخافيش منها. قلت لكم العجينة هذه ما تامنوش زعما جاية شابه بالبزاف، غير ديروها وجربوها وما تخافوش منها اخواتاتي. هنا قطبي كيما هكا كاع دوك الحواشي كيما هكا، سقميهم وطلعي طلعي للفوق، طلعي للفوق وقفلي قفلي كيما هكا باش تحصلوا على هذيك العجينة الشابة. هنا خواتاتي عندي اصفار تاع حبه تاع البيض، هذا صفار تاع حبه تاع البيض نقطبوه كيما هكا، ضربيه غاية الغاية بال pinceau وروحي دهني البريوش تاعك من الفوق، وتكون الكوشة تاعك تكوني déjà شعلتها ومحميتها على 200 درجه. هيا ومن بعد كي تدخلي لامونه تاعك، هذا البريوش تاعك نقصي لها خليها نقولوا حنايا نقصي كل وحده وال four تاعها، كاين ال four تاعها مجهد، كاين ال four تاعها نقولوا حنايا ناقص، كل وحده كيفاه، ماشي كاع ال four كيف كيف. هاي شيرات هنايا كي طابت لي، راكم تشوفوا كي طابت محمرة ما شاء الله تبارك الرحمن، جات روعه وحمارت وطابت على كل جوانب، ما جات لا جهة خضراء لا جهة بيضاء. هنا درت لها شوية، تبغي ديري la gelée، تبغي ديري confiture، تبغي ديري عسل تخفيف شوية ما انتيا واش تبغي. انا درت شوية confiture خففتها في شوية تاع الماء، دهنت النص كيما هكا ودرت فوقها الكاوكاو، والنص الزوج غادي ندري عليه شوية تاع sucre glace. صافي درت شوية هاك شوية هاك، كاين اللي يبغوا ياكلوها هاك، كاين اللي يبغوا ياكلوها هاك، هي غير وحده بصح درت لها زوج تاع les goûts، وحده بشوية كاوكاو من الفوق ووحده بال sucre glace، زعما كل واحد وكي يبغي، تبغي ديري هاك تبغي ديري هاك. ياك فكرة مليحة ولا لا الشيرات؟ يا قولوا لي قولوا لي. وقبل ما نكملوا الفيديو قولوا لي est-ce que هذا الفيديو يسحق ال j'aime، يسحق ال commentaire، يسحق ال partage. يا راني متهليه فيكم، جبت لكم بريوش خيتي شكون كيما نتيا، بريوش تاع السنيوه، ضربه واحدة ضربه واحدة، ما تشوفي ما تشقي راسك، ما تتعبي ما والو، ما تبقاي تكوري وتحطي، بريوش ضربه واحدة في سنيوه وقطعي كما قال لك وديري لهم وعطيهم ياكلوا، هما كالين كالين يحوسوا على البنه، البنه الشابة ومعمره كريمة. هايا ديري لهم كيما هكا وروحي، وقلت لك وغادي ترحمي عليا. هيا والفيديو الا عجبك بارطاجيه مع خواتاتك، بارطاجيه مع سلافاتك، بارطاجيه مع الناس اللي تعرفيهم هكا، با كيما قال لك تعاوني اختك شوية والفيديو تطلع. وراكم عارفين المحتوى تاعي، انا المحتوى تاعي طبخ، روتينات، سما حاجة نقية الحمد لله يا ربي، غدوه عند ربي ما نتحاسبوش عليها. هذه هي. هنا الشيرات قطبتها خليتها برد شوية ايا وقطبتها قعدت نقسم فيه. شوفوا العجينة تاعها tellement ناجحة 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 مليار في المية، ما تتقطع لك، ما تتكسر لك، ما تتفتت لك من الفوق. شوفي كي ترفدي الحبة ترفديها متقونه وترفديها شابه وترفديها ما تحشميش بيها، ما تجيكش مفتته. كاين بزاف يدير لك هذا البريوش وقاعد تقول لك العجينة تتفتت لي. شوفوا العجينة، راكم تشوفوا الحبة كي دايرة هايك، شوفوا ديك الكريمة كي راكم تشوفوا فيها، ديك الكريمة هكا راهي باينة يا ما يا اختي. هايا كيما قال لك بريوش تاع هاك امك هاك بوك. ها بنيه هنايا طرف بالكاوكاو وهنا طرف بال sucre glace، اللي بغى ياكلها بالكاوكاو اللي بغى ياكلها بال sucre glace، كل واحد وش بغى قلبو. هاي وهنايا وهادو الحبات اللي درتهم كيما هكا كورتهم وطابو، من طابو عمرتهم كيما هكا كيما راكم تشوفوا. هاي وجاو شابين ما شاء الله تبارك الرحمن. اسنيوه كيما قال لك ياكلوا حتى يخرج لهم من نيفهم، ياكلوا يومين 3 ايام فيها. هيا وش قدنا كل يوم نطيبوا. هذه هي. هيا حبيبتي ما تنسايش j'aime و commentaire شباب ونوضي ديري.